تعال جيب. اللعبة كلش حلوة. من هناك يمكن اقدر اشتغل كتاكسي واوصل ناس وهاي حتى احصل فلوس. او يمكن واحد لحقني. هذا ياتي، اي هذا لحقني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي، واليوم عندنا شرح على لعبة جديدة. طبعا صار لها فترة نازلة هواية، صار هواية نازلة، حتى نسيت انا منين نزلتها، بس راح اخليكم رابط بالوصف اكيد. بسوق بلاي ما موجودة، اكيد في دول محددة. المهم اسم اللعبة Grand Crime Online، يعني حرب العصابات اونلاين مثل جراند، بس تصوير حيكون من الاعلى، بس بشي حلو ومناسب. okay، طبعا بالبداية اشكر تعليقاتكم الحلوة، شكرا شكرا شكرا. نسيت. طبعا اول ما تبدا اللعبة راح يطلع لك تدريب بسيط، بعدين يقول لك حدد شخصية. انا سويت هاي الشخصية مالتي، ما تقدر تغير الملابس. المهم طبعا اللعبة اونلاين، بها اونلاين بها single game. خلينا نلعب ال single game. single تحتاج انترنت، لازم اكو نت، لازم اكو نت. يلا راح تشتغل. باعوها هي اللعبة. طبعا لعبة جديدة مثل ما قلت، تصويرها حلو صح من الاعلى، بس مو هيجي كاميرا فوقك، يعني حلوة احلى من جراند النسخة الصينية. طبعا فلوس، سيارات، تعال جيب. اللعبة كلش حلوة، ان شاء الله الرابط راح تلقوه بالوصف. روابط. اوه عندي تليفون، تليفون جاوب. هوستال يقول تريد work، اقول له yes. طبعا به مهمات حلوة مثل الجراند، حالة حال جراند، مهماته كلش حلوة اكيد. من هناك. تاي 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 تا تارانا. طبعا نحتاج سيارة اسرع. هاي يجوز يقولوا له سوي بها مهمة، اخذ هاي لو ذيك الحمراء. هنا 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 هنا. اوه لا، ترى انا عندي مهمة، وقفوا. هاي الخضرة اسرع طبعا. شرفكم يا مال الشرطة رأسا. عندي مسدس؟ لا. فليت وين المهمة؟ هذا ابو المهمة. لا انا ابو الشرطة صار عندي. طبعا منه يقمز. بشرفك يا مال الشرطة لازم انهزم. ثواني خل اخلص منهم. طبعا حلوة اللعبة، تعبانين عليها، بس لو مثلا لو صار منظور الشخص الاول او الكاميرا العادية كان صارت حالة حال الالعاب الصينية العادية، فهيجي تكون مميزة اكثر. بيك. okay افتر منه. شد، تعال تعال، خلي ايدها احسن. okay جوائز هنا يعطوك. Hello open beta. Okay انا اريد المهمة. هنا اقول له okay go، بس واخر الشرطة. عندي مهمة انا هسه، مو وقت التليفون. ها من هنا لازم اسولف وياه. Okay, the name is Castal. I am the leader of the yard. Right now I need to. تعال انت. Oh, sorry sorry. والله اللعبة حلوة شباب، اللعبة حلوة والله، جربوها. وهسه ادخل على الاونلاين ورا هذا ال game، بس خلينا نشوف المهمة الأولى. هاي الطريق منها يعني عود. اي والله ياتي. ايش عنده هذا؟ وهذا يمكن لازم اقتله. اي صحيح. هسه المكان الاخ تمام. هسه المهمة شنو؟ لازم اقتل هذولا العصابات هنا. اي لازم اقتلهم. يمكن دي يبيعون مثل المخدرات او شي ممنوع، اظن هذا الشي. بس والله الزوايا مال اللعبة والالوان والاصوات والراديو من الشغل رهيبة، اجواء رهيبة باللعبة. تن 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 تن. اكو شغلات ايقونات هواي مال هاي مال الاعدادات ما اعرف شنو على ال map. بس خل اخلص المهمة. طبعا هذا العب single player، بعد شوي اجرب الاونلاين. اكو هاي مال تاكسي العلامة، يمكن اقدر اشتغل كتاكسي واوصل ناس وهاي حتى احصل فلوس. لا طبعا الناس هنا يفترون وواقفين يعني قرنت. okay لا عوف هذا، عوف هذا. اكو واحد هنا. اوه يمكن واحد لحقني. هذا ياتي. اي هذا لحقني. بس قتل هذا، قتل هذا. اي خلصت، خلصت المهمة مال هذا. افلت افلت. واخرتي ارجع على هذا كوستابل ما شو اسمه هذا ابو الكي. ارجع لي، ارجع ارجع، يلا يلا. طن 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 طن. تكلم مع كوستال، كوستال ما شو اسمه هذا. المهمة خلصت. حلو. طبعا انا احب هيك العاب سواء سيوف او رشاشات، بس السيوف صارت تقليدي هواي ما حلوات، لهذا توقفت. طبعا هم اكو مهمة ثانية بس ما اريد اكمل، يمكن علي نفس الشخص. عرفنا الفكرة مال هاي، نطلع منها go to menu. okay حبيت اللعبة. okay نروح على ال online game، خلينا نبحث. hello مرة ثانية. دا تشوفون انه اللعبة سريعة، ما دا اقطع من الفيديو، مجرد اروح واجي يعني بسرعة تدخل وترجع. طبعا هاي المهمات نفس المهمات، بس يمكن اكو لاعب هنا احمر اللي هو اونلاين. اظن اكو لاعبين اونلاين وياي هنا، خلينا نشوف. الله هاي خلينا نشوف هاي اقدر اقمز عليها؟ لا ما يصعد، حرامات. إيه هذول اونلاين، يمكن نقدر نسوي مهمات سوا او نقدر واحد يخبث على الاخر. اركض. وينه؟ هذا واحد يركض ياته. تعال لك هذا فلت. هذاك ذاك يركض، الا روح له بالسيارة. اصعد اصعد. هذا اونلاين، هذا اونلاين يا ولد. اوه الشايل، لا الشايل ضربتين ما ادري بضربة واحدة. لا طبعا الاونلاين يمكن الجماعة الاونلاين يمكن شوية اعصاب يعني عصبيين. بالمستشفى بلاي $5 ما ادري بشقد. والله الصراحة لقيت لي لعبة حلوة راح اتونس بيها. okay خلاص هذا هنا بقى، هنا اقدر اشغل مثلا مال اطفاء، مو مال اطفائية، اقدر اشتغل اسعاف كمسعف او ك شو يسمون الاخ تاكسي، وذاك مال اطفائية همين. بس انا شغلت مال الاسعاف هنا، شغلت الاسعاف. خل اروح. okay منا. طبعا المفروض اكو وقت الاصلية انه لازم تشتغل كتاكسي كمسعف. تعال تشبيك ضربتك شمس، لا يمكن كورونا. تعال ضربتك شمس، تعال. بصعد. وين راح؟ لازم ارجع اوديه نفس المكان. خل اشوف راح يعطوني فلوس لا لا، لازم يعطوني فلوس. يوخروا. سائق محترف. اي والله باعوا. كملت المهمة، بس يقول لك ها لازم هنا هاي المهمة people saved 1 الى 3. هاش بيها هاي؟ شو هاي؟ هاي غيرها نفسها. ما طفي الاسعاف، طفي الكلاوات، خل اطفي الكلاوات. Okay، طبعا اللعبة حلوة، خلينا نطلع. ها هي. Okay، طبعا بالنسبة لل single player او الاونلاين نفس ال map نفس المهمات بالاونلاين او ال single player كوحدك تلعب، بس بالاونلاين يصير لاعبين حقيقيين وياك يصيرون ضدك، يجوز بيها بعدين تلعبون سوا. اكو street race بيها سباقات، حيصير ال band wars، ما ادري شنو هاي ال band wars، وكل رولي ما ادري شنو هاي اللي فوق، ما ادري شنو الخيار الاول، بيه شرطة وحرامية، بيها شغلات حلوة. Okay، وبها هنا شنو هاي start. طبعا هاي المهمات، المهمة الاولى خلصتها، اكو هواي مهمات بيها همين، يمكن من تخلص ذني ال daily mission راح يعطون فلوس. اذا ها هي لعبة Grand Crime Online، Criminal Online. اذا شباب لا تنسونا بال like واشتراك المزيد. طبعا ما اعرف الايقونة اقدر اغيرها لو لا، صارت level 2. طون مسدس مجرد ما فتت على الصورة، بعدين نطق ذني جواز. حلو حلو. اذا شباب وصلنا الى نهاية الحلقة، لا تنسون ال like واشتراك للمزيد. كان معكم علي العراقي، وها هي لعبة جراند باسلوب جديد، وتحياتي.